سلام الزينات، نشرح كما تكونوا بخير. نتوما تشوفوا هاد لا فيديو. اليوم لا فيديو تاعي شويه سبيسيال، يعني نخرجوا من الطياب ومن الباليه في الياس. هي ريما ديزرت. اللي حاب يعرف شكون هي ريما ديزرت واش دير واش ما ديرش، ما عليكم غير تكتبوا لي في صندوق الوصف وما كاش مشكل نجاوبك على جميع الاسئله تاعكم. ويعني عندي اون باج فيسبوك وانستغرام، تقدروا تراسلوني لتمات. بون نبدا في لا فيديو تاعنا. نبدا بسم الله على بركه الله. حاجه الاولى اللي حبيت نهضر عليها، حبيت نهضر على الفوندوتا. حنا بزاف البنات كي نشوفوا بون نتعلقوا بزاف كي نشوفوا حتى شات فوندوتا غالي نقولوا خاوه متكنش لازم يجي فوندوتا ولازم يكون غالي، شوفي تاعها شباب اكسترا اكسترا اكسترا. بلا ما نكمل البنات، شوفي انتي واش خرج عليك. جامي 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 في حياتك تشوفي الناس واش هما يخرج عليهم، نتقلدك شو نتاحم شخصيه تاعهم. جامي نشوف انا واش خرج عليا. انا ما نقدرش فوندوتا تاع 900 انا نشريه. علاش نشريه؟ نحكي لكم يعني تجربتي انا الخاصه. سمعت بزاف هادو على فوندوتا فوريفر ومنا وهايل، درت لي ماء اللي بي باش نشريه، شريته. والله يا البنات صدقوني غير هو نوت خير منه، قسما بالله غير نوت خير منه. ما عجبنيش انا بوغ مو خاطر عندي لابو تري غراس، ما عجبنيش، ما والمش لابو تاعي. جو بريفير لي عندها لابو غراس، نهضر سورتو لابو غراس لي عندها اون بو غراس. جو بريفير ديري يا اختي هذا تاع نوت يدير 120 ولا 120 سا ديبو واحد كيفاش يبيعو، ماكسيموم 130 ما يديباسيش. هايل انا يعجبني بزاف وما نبدلوش. لا تانت هي ماشي كلار هكا، شويه فرونسي، هي 03 ما تانت اللي توالم مني 03. يعني هايل. هاوليك شوفوا الفرق بين هاد اليد وهاد اليد. وجامي تشوفي منا توجور تشوفي منا الفوندوتا. هذا بالنسبه للفوندوتا. نروحوا لابودغ يعني كان ما خير. انا نستعمل هاديه تاع بورجوا، نستعملها توجور فليسار نتاوعي عفوا. لكن ندير انا مش جامي ندير، ماشي جامي مي لا بلوبار دو طون ما نديرش لانتيسار، نزابيه لخاطر النوت يغطي كلش صافي ما نحتاجش لانتيسار. وانا ما عنديش ديجا ليسار صافي. تحت في ليسار ندير غير بورجوا. هاي كيفاش تجي لابودغ شويه غوزي، ندير غير شويه ما نكترش. فوالا نروحوا لي بانسو اللي نستعملهم انا بزاف درتهم لكم هنايا. عندي لا مارك ماك كيما تشوفوا، عندي لا مارك فارماسي، ما عادش تبان. عندي هذا يا وعندي هذا ندير هكا برك. عندي هذا تاع الهايلايتر، عندي هذا بصح اللي نحبهم انا بزاف وما نقدرش نستغنى عليهم. ما نقدر هادو ما عنديش نورمال. عندي هاد الزوج يا البنات، هذا واسمو اوبكو. هايل البنات، هايل. هذا راح الاسم تاعو، شوفوا كيفاش يجي، شوفوا من كيفاش يجي الخط تاعو. انا يعجبني الخط تاعو. ومنا باش تديري انا هادو ما يعجبوني لي بانسو. لي بانسو ماشي شرط لازم لك تكون غاليين ولا، يعني على حسب قدورك وتقدر تجيب الواحد ماشي مشكل. نجوزو لي باليت تاوعي. عندي هنايا 4 باليت من لا مارك هادية هايله تعجبني انا بزاف يا البنات. بندير هكا باش ما نبانش. شوفوا البنات، شوفوا لي كولور تاعها هايلين يعجبوني بزاف. حبيت نغطي برك شوفوا البنات هايلين. هادو حفرتهم
دوك نوريكم لي كولور اللي نجيب حاجه للبنات. انا سبت الحل. فوالا شوفوا لي كولور تاع حياه البنات بزاف شابين. شوفوا فيها الموف، سورتو هذاك الموف بزاف الشباب. انا شوفوا ما شوفوا البنات سورتو هذا، شوفي شحال الشباب. وتوجو بالبانسو كي ديري، شوفي كيفاش تجوزيه، شوفي كيفاش يراه. دائما ديري هكا دائري. شوفي كيفاش وزعتو، شتو البنات كيفاش وزعتو. واش ندير لكم هدايا، شوفوا كيفاش يجي البنات، شوفوا موج، شوفوا كاين. ندير لكم هذا البلو، انا نموت على البلو. شوفوا البلو تاعو شحال شباب يا البنات. البلو تاعو وحده، شوفوا فيه الدوغي، فيه الفضي، بزاف يجي شباب. نروحوا للفيغ، شوفوا الفيغ تاعو بزاف شباب. نروحوا هدايا، شوفوا ديجا يديا برك. شوفوا كيفاش يجي الابيض بصح فيه الدوغي. هاكا يبان لكم. شوفوا هادو بزاف شابين. ندوزو لاباليت اخرى. هذه هايله. هذه يعني شيتها ماشي ما كانتش في السولدو، كيصل لها 190 200 ماكسيموم في شاغم. انا شيتها ما كانش سولد، كانت غير كيما خرجت، شيتها 320. فوالا نروحوا لهذه. هذه فيها مات بزاف. فوالا شوفوا لي كولور تاعو شحال شابين يا البنات. شفتوا شحال شابين البنات، يهبلوا. نغركم تشوفوا هاد الالوان الرائعه، صح الوان رائعه. شفتوا يا البنات هذوك يعجبوني انا بالبزاف هذوما. شفتوا شحال شابين البنات بزاف. ندير لكم شويه. شوفوا المارون، البلو، نديركم هاد اللون. شوف هذاك البلو شحال الشباب، يعني الوان ترابيه بزاف شابين. شوفوا كيفاش يروح الالوان بزاف شابين، عجبوني بالبزاف. كاين الابيض، كاين الباج، كاين المارون، كاين البلو، كاين الموف، موف كلير بصح كثر فيهم المارون، روز، باج، الوان ترابيه. فوالا ربي يعني الوان ترابيه. وفيها ان ميغوار، هذا مكان يعني ما مارك. نزيدو ندوزو لهاديه. هذه نحبها يا البنات، واحد الحب اللي نحبو لهاد لاباليت ما نقدرش نيماجيني لكم، اقسم بالله. كي تفتحيها فيها ريحه الشوكولا، ريحه الكاكا، وريحه بزاف عفايش. شوفوا لي كولور اللي فيها بزاف، هاد لي كولور اللي فيها عجب. هاد لاباليت لا ميور بور موا. شوفوا البنات، شوفوا واش فيها لكم هكا باش تكون صوره واضحه. شوفوا نكبرها لكم شويه. شوفوا البنات فيها الغوز، غوز فوشيا، فيها برونز، فيها الدوغي، فيها الفيغ، شوف فيه البريان، فيه الدوغي، فيه الدوغي كلار يجي بزاف الشباب، فيها المارون، فيه شغل الروج، فيه الاورانج، فيه لو غري. يعني لي كولور اللي تصيبهم يعني هي اللي تحقوهم. انا هذه نستعملها بزاف للعراس. شوفوا شوفوا البنات شحال بيغمونتي. نمسحوا الخيط، ما نحماش نقعد انا. فوالا
بزاف شابين. نروحوا لهادوما الغوج، شوفوا شحال شتو. واش نزيد ندير لكم شويه ماغو، انا نحب الماغو. نديرو شويه لو غري. شوفوا البنات، نديرو لو غوز. شوفوا الغوز الوان يعني جد رائعه. نروحوا لهادوما شوفوا كيفاش بزاف شابين. شوفوا الدوغي هذا الدوغي هاوليك هايل. شوفوا البنات اللي حبت وحده يعني هاد لاباليت عفوا وحده زعما عروسه ولا ننصحها يعني اوبليغاتور تدي هكا اون باليت، وحده هكا ووحده هكا، ما تحقش كامل الاخرين. يعني هادوك تحبهم ديرهم زياده. شوفوا البنات شحال شابين، بزاف شابين يعني. وهاد لاباليت ريحتها بزاف شابه، ريحه الكاكاو، ريحه الشوكولا، عجبتني بزاف. قلت لكم هاد لاباليت نموت عليها. مام الباكاجين تاعها بزاف شباب. شوفوا بزاف شابه كشو طبيطه تاع شيكولا، عجبتني. نروح هاد لاباليت ليكسو هذه ولادي يعني لا مارك هاكسروها لي يعني ما نوريكمش هذه مرايا. بون هاي ليك واش فيها. هاد لاباليت فيها تهادوما كاع فيها هاتي، هنوريكم. فيها لو مارون لو نوار، فيها يعني من كلش. يعني نوريكم شويه نديرو الغاز. شوفوا الغاز تاعو كلير. نديرو لو مارون، شوفوا المارون، نديرو مارون فونسي شوكولا. بزاف عجبوني بزاف. شوفوا لي كولور تاعها بزاف شابين. هاد لا مارك وحدها في الكولور. شوفوا يعني مانيش نبز بزاف، مانيش زعما ديك ندير. شوفوا البنات يعني بزاف شابين، عجبوني انا بزاف. وان شاء الله ينالوا اعجابكم. يعني انا من عشاق المكياج، نموت عليه. يعني جبتكم يعني بعض النصائح. ودي ماكيان يعني اوبليجي كي نديروا المكياج اوبليجي دي ماكيان. انا ما نكذبش عليكم، خير قلت لكم انا هاد لاشين تاعي هذا بمصداقيه وما نخبي لكم حتى حاجه. يعني نقول لكم واش انا نحب لروحي، نحب لواحد اخرين. شوفوا خياتي، هذا ولا نيفيا ولا بيوديرما، جو بريفير نشري واحد تاع فينوس تاع حاجه تاع 10000 11000 ما ديباسيش. ولا واش ندير ماكي ما ورد. كاين دوك قايت ازجاج تاع ما ورد هايلين، جو بريفير انا ندير بهم. خمن انا خص دراهمي في هادوما تاع لي كان 65000 يقولك لا 75000 لا. انا جينيرالمون نستعمل ما ورد ونحب بهذوك لي كوطون ديسك وخلاص. سينو كاين بيوديرما تاني هايل يعجبني بزاف. يعني قلت لكم بيوديرما نيفيا فينوس كاع خدمه وحده. يعني برك اللي حبت تخسر دراهمها كاع خدمه وحده بدون يعني منازع ولا بدون نقاش. انا نهضر على حسب تجربتي الشخصيه، يعني كل واحد والراي تاعو. واش هنكبد نقول لكم. كان اللي يحبوا البنات نهضر شويه على لي ماسك. بون اللي عندها لابو غراس على حسب لابو تاعي، وهندير لكم دي ماسك بلا ما تروحي تخسري دراهمك. ندير لكم دي ماسك في الدار بعفايس بسيطه يعني. وديري ماسك والله هذا مصدقوني وجهك كيفاش يولي ولا اروع. لا فيديو هذه نهضر شويه على الماشين تاعي. لاشين هذه درتها كما قلت لكم للمرأة، يعني كل ما يخص المرأة. كنت حندير هذا بالأول كل ما يخص المرأة العربية، ومن بعد خممت قلت لا ندير كل ما يخص المرأة، ندير تجميل طبخ يعني كل حاجه تخص المرأة يعني نهضر عليها. واش كنت حبيت نقول لكم، حبيت نقول لكم باللي تانيت مش احنا نهضر بك على الماكياج وهذوما،
ماشي غير ماكياج وطيب. هنا درت يعني كيفاش سورتوني عندهم فتره تاع الزواج كبيره، يعني من 8 سنين وطلع، ويعني عندهم في العلاقه الزوجيه ملل، او في العلاقه تاعهم ملل. يعني احنا نهضروا نطرقوا لهذا الموضوع، راح نقول لك كيفاش ديري، كيفاش تخلي دائما راجلك يقول لك انت ما كاش كيما نتيا باذن الله. نشوف قبل التفاعل تاعكم، ونشوف الا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش يعني اعطوني اقتراحاتكم وش راكم حابين ندير في الفيديوهات، وما كاش مشكل خياتي العزاز. يعني نهضر لكم على حسب تجربتي الشخصيه، بالك انا صح صغيره ومنا، بصراحه تجربتي زوجيه يعني نعطيها لكم يعني، ونقول لكم بعض النصائح. يعني هذا واش حبيت نقول حاجه واحده اخرى تاني تخياتي. جامي في حياتك تشوفي هذاك العبد يشي في انواع مواد التجميل غاليه، ولا تقولي لازم انا يكون عندي بودجي كيما هو لازم نشري. يعني بحاجه بسيطه تقدري يكون ديجا الجمال جمال طبيعي، يعني هادو ما صح لازم يكونوا، واحد ما يكذبش على بعضنا. لازم تشبحي راجلك، لازم توقفي على روحك باش دائما تكوني كروكات في دارك. فوالا، يعني هذا الموضوع نطرقوا ليه في حصه واحده اخرى. حبيت نقول لكم تكنهضوا على المراه المطلقه، حنهضر على المراه المتزوجه المطلقه، اللي عندها مشاكل مع جوزتها ولا مع ماليندرها، ولا نطرقوا لي عده مواضيع. ان شاء الله المواضيع تاعي تلقى اقبال، وان شاء الله يعجبكم المحتوى تاع العشان. وين حبيتوا تعرفوا بزاف عليا، مالكم غير تكتبوا لي في لي كومونتير، ولا تكتبوا لي تكتبوا لي في لي كومونتير، ولا تكتبوا لي في انستغرام ولا فيسبوك لاباج تاعي الياس، والفيس في انستغرام فيسبوك الياس، وانستغرام لا نسيت اسمو انا كنطاقيه لكم هنا البنات. مالكم غير تدخلوا تكتبوا لي واش راكم حابين تعرفوا عليا، ولا واش راكم حابين ندير فيديوهات تانيت، ومن غير من عيوني تنتين كما يقول المصري. ونرحب بزاف خواتاتي المغربيات اللي دخلوا عندي في لاشين، نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني. وحبيت نشكر شخص عزيز بزاف على قلبي، يعني هما الشخصين يعني عزاز عليا، ويعني وقفوا معايا وقالوا لي كوراج، يعني ما نقولش اسمي باش نخلي لكم سوربريز، باش نتوما يعني في فيديوهات واحد اخرين نهضر لكم وشنو انا واش ندير كما قلت لكم. يعني قالوا لي علاش ما هما يعني عاونوني بزاف. كاينه وحده اللي عاونتني بزاف ما نساش خيرها، اسيا كوكين، يعني عندها اون شين يوتيوب توري الطبخ، اسيا كوكين. كان تاني مطبخ كاين شهيوات وتدابير شاشو، يعني ما بالطبع جوزو شوفوها. كاين بزاف اللي عاونوني. نشكر تاني شخص، هي انسانه من القبه ما نقولش اسمها، قالت لي باكي تقولي اسمي انسانه من القبه نشكرها بزاف، عاونتني وقالت لي فونسو ما تخافيش. يعني كان بزاف نشكرهم. كانت سهام نوجه لها تحيه بالمناسبه، يعني هادو ما كامل شجعوني. ولا حبيتو تعرفوا عليا اكثر مالكم غير تكتبوا لي ونجاوبكم على كل اقتراحاتكم. هنا وصلت لختام الفيديو، ما لي غنقول لكم بقاو على خير، تهلاو في راحتكم، على بروشين ان شاء الله، مع السلامه. ما تنساوش البنات برك نقول لكم حاجه، ما تنساوش ديروا لي جيم، ما تنساوش تخلوا لي كومونتير تاعكم، اقتراحاتكم تهمني بزاف على عيني وراسي.